عليكم azul fellawen. اليوم ندير لكم كيفية خفيفة بالباذنجان. يعني قطعت الباذنجان هنا، قشرته، قطعته، درت له الملح والملح وشوية قارص باش ما يكحليش. درتو يفور فوق القدره. دما الباذنجان شرات بزماغ صفور كرا شطوح الملح، شطوح القارص باش يغوري تيبريكارا. هذا نصفورو ياخ ذايني سعيغ كنت تسكنا كي خدمة la farce نتاع glace، la sauce نتاع glace. خدمة تيبصل تبسطوح، خدمة تيسكر حوله ازل تقروي تيسكر تكمليت، راس توم كبير، بصله صغيره. عندي هنا فلفله حارة ماشي مليح، يعني هو ما راهوش بزاف حار. عندي فلفله moyenne تاع فلفل، فلفله حلوه. عندي شوية فلفل عكري، شوية ملح، شوية فلفل كحل، طوماطيش مصبره، معلقه ملعقة كبيرة تاع طوماطيش مصبره، شوية برك تاع زيت الزيتون. هذا ما كان. هذه الاكلة نهديها لصديقتي مليكه. الجميع اللي مرضوا بالكوليسترول هكذا يقدروا ياكلوها. هذه الكيفية باذنجان بدون دهون، فيها غير مغرف كبير، مغرف كبيرة تاع زيت الزيتون. ادعي بدا قبيلي سيغتي فلفل تقرحان تيزما تصبسطوح، سيغتي فلفل تحلوان تلمس تيزما حتى كذا تصبسطوح. دماغ ديو تبصل تبسطوح تيبصلت moyenne رابيرت تيسكر تقرو كان complet تيسكرت تحبي تيسكرت. ثاغنجاوت ني فلفل زكوا، ثاغنجاوت طوماطيش نطبواط، ثاغنجاوت نزيدو زمور، شي طوح الملح، شي طوح فلفل بركان. هذه قلو كوينيا اما اسمر القاص شي طوح ومان. ندير له شوية ماء كي يتقلاو هادو المقادير، ندير لهم شوية ماء باش يطيب البصل ولا هذه الفلفله. ومن بعد كي يروحوا يطيبوا نزيد لهم، نقطعوا له المعدنوس، ومن بعد نوليو نشوفوا كيفاش نديروها، كيفاش نكملوها. الباذنجان تاعي طاب، ماشي 100%، نقولوا 70% هكذا، 80%. هنا la sauce تاعي راهي واجده. هنا كي طلعته من الكسكاس درت له مغرفه صغيره، زدت مغرفه صغيرة برك تاع زيت الزيتون، شوية فلفل كحل مع معدنوس، c'est tout، هذا ما كان. الملح déjà درت الملح. هنا تاني في la sauce عندي الملح، لازم تكون شوية المرقه فيها. ذيا غير مي خدمة غير مي غير تتكسر كسكسوت. سكرغاس سكرغاس شي طوحي فلفله بركان. هذا نجيب طبس نزيدو زمور راني غاس المعدنوس. هذايا هذايا المرقه غادا توجد تورا سميرة المرقه ني غير دايا جمت شي طوح. معليش تسعو هكا la sauce خاطر مازال ولي ورا عاد باذنجان ولي ورا 100%، مازال تيخوص تي فلفل كني غادي نخدم كني تخوص. هذا بلا فرماج ويدي يكون هليك هذا وليت يعني وني سعر كوليسترول وني سعر problème زعما تسر تشطح la viande hachée à la fin كي تسكنتس ال fromage râpé سفلى. mais comme ويدي كيهلكن، ويدي كيسعن الكوليسترول، ويدي كيسعن c'est-à-dire les triglycérides نيا لان y a ceux qui sont malades la triglycérides مع الكوليسترول ما يقدروش ياكلوا الدهنيات، ni fromage ni زيت ni قليان ni والو. donc هذه كيفية صحية تجي بنينه بزاف بزاف، ان شاء الله تجربوها. Surtout نهديها لصديقتي ملكه، هي اللي قالت لي ديري لنا les plats هكذا خفاف بدون زيوت. ان شاء الله نريح نزيد. درت déjà ال plat تاع البطاطا مع الخضرة في بال yaourt nature، ومن بعد نزيد لكم، عندي des recettes اخرين ان شاء الله تعجبكم برك. هكذا نديرها في ال four تتجمر bien ومن بعد نحوها. نكي راه غتسير غير ال four تتجمر، ومن بعد ما راه فكا وقت تسكنك طبق تقديم. الباذنجان تاعي واجد، شوفوا كيفاش جا، مرقه حمراء متجمر، جمرتو مليح في ال four. ان شاء الله يعجبكم. معليش ما عنديش. شوفوا كيفاش جا، مازال سخون. voilà مليكة غير la recette هي، ان شاء الله تعجب. صحة فطوركم، الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.